इसके बाद मैं हकम इस्लामी मोहम्मद ज़ाहिद साहब से मुअद्दबन दरख्वास्त करता हूँ जो हमारे सामने अपनी कीमती आरा रखें। सिवाय तकरार कुछ नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना जअलनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम तअक़िलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रईस हाज़िही अद्दार अल-मयमूना व मुसाइदहु व रईस हैअत अत-तदरीस ورئيس الشؤون التعليمية لهذه الدار وشيخ الحديث فيها وأساتذتها الأجلاء وإخوتي الطلبة المساهمين في هذه المسابقة التي قد انعقدت في هذا اليوم المبارك، وكذلك التي انعقدت البارحة، وإخوتي الطلاب الآخرين الذين هم يدرسون في هذه المؤسسة التعليمية التربوية، إنني أحييكم أولا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، أولا أقدم إلى الله سبحانه عز وجل على أنه قد أتاح لي هذه الفرصة التي أعتبرها لنفسي فرصة غالية ذهبية قيمة ثمينة للغاية، لأنني قد أشعر في داخل قلبي بكل من السرور والفرح الذي في الحقيقة لا أجد في نفسي الكلمات التي أعبر بها عنه. والله أنا لا أجاملكم ولا أجامل مدير هذه الدار ولا أجامل مساعده والله. لماذا؟ هذا الفرح والسرور لأنني منذ أن وصلت إلى هذه الدار ومنذ أن زرت أساتذة هذه المدرسة العلمية والتربوية ومنذ أن التقيت بكم أيها الإخوان الطلاب الدارسون في هذه المدرسة، إنني ألمس شيئا كبيرا من الروح والمعنوية الذي تبرز وتبدو وتظهر من وجوه أساتذة هذه الدار العلمية، وكذلك
من وجودكم أيها الطلاب، لأن هذه المدرسة قد أسسها قبل سنوات عديدة العالم الرباني الذي في الحقيقة كان لائقا 100% بأن نعده أو بأن نعتبره من العلماء الربانيين، وذلك لأنه قد كان وقف نفسه وحياته لخدمة دين الله سبحانه عز وجل. كما إنني قد اطلعت على حياته بسبب أساتذة هذه الدار وعن وساطة زميلي الشيخ المفتي محمد عرفان حفظه الله ورعاه. فهل الرجل الذي كان متصلا أيام حياته بالعلماء الربانيين والذي كان منقطعا كل الانقطاع إلى عباد الله الصالحين، فهل هو كان لا يقبل آثارهم؟ فهل كان لا تتسرب آثارهم إلى هؤلاء؟ فهل كانت لا تكتب ولا تظهر ولا تتحقق كل ما في قلبه من الفكر على في هذه المدرسة؟ لماذا لا تتحقق ولماذا لا تتأثر؟ فجميع هذه الآثار الروحية والمعنوية إنني قد ألمسها في هذه الدار المباركة. فنظرا إلى هذا الشيء المهم أنا أقول لكم أيها الإخوة الطلاب الدارسون في هذه المدرسة، عليكم أن تغتنموا هذه الفرصة التي قد أتيحت لكم بعد أن التحقتم بها، وعليكم أن تستفيدوا منها كل الاستفادة حتى لا يضيع نفس من أنفاسكم بدون جدوى وبدون طائل، لأن هذا الوقت وقت ثمين جدا أيها الإخوان. هذا الوقت كثير من الطلاب يظنون في أنفسهم بأنه لدينا الوقت الكثير، الوقت المتسع، وهو يستغرق 9 سنوات على الأقل، 9 سنوات على الأقل. الوقت كثير لدينا، ونحن الآن وفي هذه الأيام في الصف الأول من الكردية أو من الفارسية، أو نحن في الصف الأول من العربية، والآن قد بقيت لنا 8 سنوات أو 6 سنوات، فنحن نتوجه إلى الدراسة وإلى القراءة عندما ستبقى لنا 3 سنوات أو 4 سنوات أو سنتان. والآن نحن نكتفي بالدورات إلى المطبخ وما إلى ذلك فقط. فيا أيها الإخوان، لا تغتروا ولا تخدعوا نفوسكم، لكم أن تتمتعوا بهذه الأوقات التي قد أتيحت لكم. كيف نتمتع؟ كيف تتمتعون بها؟ تتمتعون بها عن طريق اشتغالكم بالدراسة التي أتيتم لأجلها، وعن طريق تكوين نفوسكم
متأهلة لإلقاء الخطب وللتعبير عما في نفوسهم. بهذه المناسبة إنني قد نسيت تشجيعكم، إنني استمعت إلى كل ما ألقيتموه في هذه الحفلة التي انعقدت اليوم صباحا والتي انعقدت البارحة بعد صلاة المغرب، من تلاوة القرآن الكريم، وكذلك من إدارة الحفلة إلى الخطب التي ألقيت في هاتين المسابقتين، وكذلك الأناشيد التي قد طرحها بعض إخوانكم المساهمون في المسابقة. فجميع هذه الأمور إنني أشكر الله سبحانه عز وجل لأنه قد وفقني للاستماع ولإصغاء آذاني إلى جميع هذه الأمور. ففرحت جدا، سررت للغاية، لأنني قد وجدت الخطب التي ألقاها المساهمون كانت ممتازة ورفيعة المستوى. إنني قد كلفت لتقييم درجات خطبات المساهمين ولتسجيلها وتحديدها. ففيما بين بعض من المساهمين إنني قد تحيرت في تقييم درجاتهم، لأنهم كانوا ممتازين في إلقاء الخطب، سواء كانت بالعربية أو سواء كانت بالأردية. ولكن إلى جانب هذا أنا أقول لكم أيها الإخوة المساهمون، ينبغي لكم بل يجب عليكم أن تتذكروا دائما بأن الرقي والازدهار والتقدم لا تكون له نهاية ولا يكون له انتهاء. فلذا يجب عليكم أن لا تعتبروا نفوسكم كاملة ومكتملة. كل من اعتبر نفسه كاملة ومكتملة أيام طلبه في المدرسة، الله يحفظنا، فهو يكون دائما ناقصا. وإلى جانب ذلك إنه لا يشعر بالنقص الذي هو مصاب به، وهذا من الشيطان. فلذا عليكم أيها الإخوان أن تبحثوا دائما عن الأمور التي تجعلكم وتجعل نفوسكم كاملة من جميع النواحي ومن في جميع المجالات، سواء كان في مجال الدراسة، دراسة الكتب الدراسية، أو سواء كانت في مجال التثقيف، تثقيف ألسنتنا. ولذلك التثقيف قد تقام في مدارسنا هذه أمثال هذه الجمعيات، جمعية النادي الأدبي العربي، وكذلك جمعية إصلاح البيان أو إصلاح الكلام. هذه جميع الأمور قد أرشد انتباهكم إليها زميلي
المفتي محمد العرفان حفظه الله ورعاه. فلذا أنا لا أحتاج إلى أن ألفت أنظاركم إلى ما كان في هذه الخطب التي قد ألقيت في هذه المسابقة من الأخطاء التي قد صدرت ووردت من بعض الخطب، سواء كانت بالعربية أو سواء كانت بالأردية، ولكن لا بأس بها. هذه المرحلة مرحلة التعلم لكم. بالنسبة إلى تعلم اللغة العربية وكذلك بالنسبة إلى فضائلها أيضا لا أريد أن أطيل عليكم الكلام. بالنسبة إلى أهمية اللغة العربية أريد في هذا الوقت القليل أن أذكر أمامكم قصة قصيرة جدا التي ذكرها مرة سماحة الشيخ المؤقر عبد الله الكافودربي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. مرة إنه قد كان جالسا في مثل هذه الحفلات وكان يذكر عن أهمية اللغة العربية، فقال: ذات يوم كنت راكبا مع ضيف عربي، مع عالم عربي في القطار، من الاتفاق قد كان على ذلك المقعد عالم كبير من بلاد أهل الهند، وكان يدرس الحديث بل أمهات الكتب في فن الحديث الشريف إنه كان يدرسها في إحدى المدارس العربية. عندما وقع نظري على ذلك العالم الكبير، فالشيخ يقول: إنني بدأت أعرف عنه أمام هذا العالم العربي، فبدأت أعرف عن ذلك العالم الهندي بأنه كذا وكذا، بأنه عالم ومحدث وهو يدرس كتب الحديث الشريف. والشيخ الكافودربي رحمه الله كان لديه ذوق، وما كان لديه ذوق فقط، بل كان لديه القدرة الكاملة على التكلم باللغة العربية وعلى التعبير عما في نفسه باللغة العربية. لذلك إنه بدأ يعرف ذلك الرجل العالم الهندي الكبير أمام هذا العالم العربي. فالعالم العربي عندما اطلع على شخصية ذلك العالم الكبير الهندي فإنه أيضا قد أعجب به وتأثر كثيرا. بعد الاطلاع على شخصيته إنه أراد أن يتكلم معه وأن يسأله عن بعض الأمور. فالعالم العربي إنه بدأ يسأله عن بعض الأمور، ولكن من المؤسف للغاية من الأسف الشديد إن ذلك العالم العربي لم يجد أي إجابة باللغة العربية من ذلك العالم الكبير المحدث الهندي. بماذا كان شعر الشيخ عبد الله الكافودربي رحمه الله في نفسه؟ إنه أيضا قد تأسف كثيرا. فلذا أيها الإخوان الطلاب الدارسون في مثل هذه المدارس العربية
نحن نسميها المدارس العربية، ولكن من الأسف للغاية بأننا نتخرج بعد أن نمكث ونقضي فيها 9 سنوات 10 سنوات 11 سنة. بعض الطلاب يقضون 12 سنة، وهذه المدة قليلة في المدارس العربية. ليست أي دورة تستغرق مثل هذه السنوات الطويلة. هناك طالب يريد أن يكون طبيبا فله 4 سنوات و5 سنوات، ومجالات أخرى دنيوية. ليس لتلك المجالات أمثال هذه السنوات الطويلة التي في مدارسنا، ولكن رغم ذلك إنما الطالب عندما يتخرج وهو ينال شهادة الفضيلة أو العالمية، ولكنه لا يستطيع، من الأسف الشديد لا يستطيع أن يعبر عما في نفسه حتى بكلمة واحدة، بجملة واحدة أمام ضيوف العرب بصفة خاصة. بل هناك قد شهد كثيرا عندما تأتي وترد وتفد جماعة الدعوة والتبليغ من البلاد العربية إلى بلادنا الهند، فهي تبلغ وتصل إلى منطقة، إلى مسجد حية. العلماء الذين هم يسكنون في تلك المنطقة أو في ذلك الحي فهم يخفون نفوسهم، حتى سمع كثيرا من بعض الإخوان وشهد كذلك بأن علماءنا هم لا يشهدون الصلوات، هم لا يشهدون الصلوات، لأنهم قد اطلعوا على أن جماعة الدعوة والتبليغ من البلاد العربية إنها أتت إلى مسجدنا هذا، فإذا وصلنا إلى الصلاة فنحن نضطر ونجبر ونكره إلى أن نترجم كلامهم إلى اللغة الأردية، ونحن لا نستطيع. فإذا إنهم لا يشهدون الصلوات أو يصلون الصلوات في مسجد آخر، هذا من المؤسف للغاية. الشيخ محمد إعزاز علي رحمه الله إنه كتب في تعليقه على كتاب ديوان الحماسة، إنه كتب مقدمة على كتاب ديوان الحماسة. في تلك المقدمة إنه ذكر بالنسبة إلى أطفال الصغار الذين هم يلتحقون بالمدارس العصرية الإنجليزية، وهذا ما نراه وهذا ما نشاهده بأم أعيننا، عندما الطفل الصغير عندما يدخل في مدرسة عصرية إنجليزية فهو لا يدخل في الصف الثالث أو في الصف الرابع أو لا يبلغ إلى الصف الخامس إلا وهو يقدر على التكلم باللغة الإنجليزية. هو صغير ولكن لديه قدرة، لديه التمكن من التكلم والتحدث باللغة الإنجليزية. لماذا؟ هناك فرق وبون شاسع فيما بين المدارس العصرية وفيما بين مدارسنا العربية الإسلامية. هناك الطفل عندما يلتحق بالفصل الأول، منذ الفصل الأول إنه لا يجاز ولا يؤذن له بالتكلم وبالتعبير عما في نفسه إلا
باللغة الإنجليزية، كذلك في الصف الثاني، كذلك في الثالث، كذلك في الرابع، كذلك إلى مدة مكثه في تلك المدرسة العصرية. ولكن في مدارسنا الإسلامية العربية ليس هكذا، ليس الأمر هكذا. لذلك أيها الإخوان، أنا أنصح لكم، عليكم أن تكفروا بيئة عربية وجوا عربيا في داخل حرم جامعتكم هذه. عليكم أن تبدأوا التعبير عما في نفوسكم باللغة العربية. هناك طرق كثيرة جدا مكتوبة في الكتب، كثير من علمائنا قد كتبوا في الكتب المختلفة عن هذه الطرق التي سوف ترشدكم وتهديكم إلى التبرع وإلى إيجاد القدرة على التكلم باللغة العربية. الأمر المهم الذي يجب علينا أيها الطلاب هو العمل بذلك، هو العمل بذلك. فأنا لا أريد أن أطيل عليكم الكلام بالنسبة إلى هذه الأمور، وكذلك أيضا أنا لا أحتاج إلى أن أرجع إلى اللغة الأردية، لأن جميع الأمور وجميع الكلمات التي كنتم تستحقون بها من التقدير وكذلك كنتم بحاجة إلى الاطلاع إليها من الأخطاء، إلى جميع هذه الأمور قد أرشدكم ولفت أنظاركم إليها ضيفنا المبجل المفتي محمد عرفان الغالي حفظه الله ورعاه. فلذا أنا لا أحتاج إلى أن أرجع إلى اللغة الأردية. وإنني أخيرا مرة أخرى، لا أخيرا، إنني أشكر الله سبحانه عز وجل، وكذلك إنني أهنئكم أيها الإخوة المساهمون مرة أخرى بداخل نفسي، وإنني أقدم إلى خدمتكم كلمات التبريك وكلمات التهنئة، وكذلك إنني أنصح لإخوتي الدارسين الذين هم لم يستطيعوا أن يساهموا في هذه المسابقة، لا ينبغي لكم أن تعتبروا نفوسكم ضعيفة وضئيلة، ولا تفهموا بأنكم لستم مستطيعين أبدا أن تأتوا إلى أمثال هذه المنصات وتقدموا بعضا من الكلمات، لا، بل أنتم أيضا تقدرون على تقديم الكلمات على المنصة أمام أساتذتكم الذين هم في الحقيقة لهم مهارة تامة، وفي الحقيقة إنهم أيضا يرشدونكم وينبهونكم ويهدونكم إلى كل ما يجعل نفوسكم متأهلة ولائقة وجديرة بالتقدير والتهنئة. فأيها الإخوة غير المساهمين في هذه المسابقة، لكم أيضا أن تأخذوا العبرة وهذه الدروس. فها أنا أكتفي بهذه الكلمات المتواضعة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.